ده دي بس وتبين عليه اول مره كده بس اجري يا عمدي. سامع؟ سامع انا سامع وانت سامع وهو سامعنا يعني خمس دقايق وهيجي ياكلني انا وانت، انت سامع وانا سامع تمام. وبعدين كمان دي با صح. اوه لا ما تخوفنيش. او ايه عيونه او ايه ثانيه واحده هات العظم شايف بني ادمين ولا مش عارف والله. نحاول نجيب واحده بس نشوف موضوع الديب ده الاول. انت شايف الديب طيب؟ انا مش شايف حاجه من هنا ومش عايز نشوف ومش عايز نشوف على فكره. انا سامع صوت وحركه بس مش شايف حاجه. ده حركه رجليه يا باشا. انا بغلس معاك في الكاميرا ده. انت شايف حاجه؟ بس استنى بس شايفين العظم ده عظم ايه ده؟ هاي ولا ايه؟ استنى شكل وقت الناس هنا اهو. كمان؟ اهو. دي با صح. اوف. لا ما تخوفنيش. او ايه؟ عيونه عيونه. او ايه؟ ثانية واحدة. هات العظم. اهو الديب. عيون الديب بتبص علينا، مش عارف ايه هو ده. ديب والله. ديب اه؟ ديب. ديب ولا ديب؟ انت فكرت ان فيلم اسماعيل ياسين سامع حاجه؟ لا انا بقالي 6 اشهر على حاجه والله ما سامع حاجه زي كده. ده هو بياكل في حاجه جوه ولا ايه مش عارف، ولا نايم ولا هيجي لنا ولا. بص كده انت شايفه؟ بص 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 لعيونه في الكاميرا. بص بص. الله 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 الله. ها سامع؟ أنا سامع خلاص. أنا سامع. شكله طالع علينا. آه. استعد والله برجلك عشان أنا هتلاقيني حمامة، شفت الحمامة؟ أنا هطير لفوق. هتعرف تجيب لنا عظم اللي جوه ده؟ بس نشوف الديب ده نحاول نقدر ولا لا أو أي حاجة. أنا مش هقدر أخش جوه مهما حصل. طب لو يجري ورانا الديب هتعرف تدخل بعد كده تجيب لنا عظم؟ آه. نشوف هو واكل إيه؟ ما هنشوف جوه. يعني ممكن لاقوا دماجن بني آدمين جوه. ممكن. ده دي بس وتبين عليه، أول مرة كنت بس. اجري يا عمدي.